بعد واحدة، صار عندنا ثلاثة وعندنا اثنين لافا. لا والله ما جاب ال TNT كله، ما ادري ما جاب TNT كله. يلا على كل حال، المهم يعني احنا نرد له اياه، يعني المهم راح نسوي بيه يعني فد شي بالبيت. فهسه اول شيء وين انا حاصر نفسي؟ ما دا افتهم، واحنا جاي نفلش، فعاد وخر وخر كل شيء تشوفه قدامك فلش. هسه اول شيء نسوي فد تفليشات مرتبه، يعني مو هيك كلاوات. اول شيء خلينا نطب للبيت مالته. هاي الشجرة مالته طبعا، ما ادري احرق المنطقة كلها، ايش تقولون؟ بس لا لا، هو يعني ما مسوي فد شيء يعني كلش، بس هو يا اخي فلش الباب مال البيت، يعني شرف البيت، كرامة البيت راحت يا اخي. شلون يعني؟ ما يصير هيك شيء. يعني هذا المقلب اللي هو اللي مسوين بيه، ما ادري، واحد من الشباب. ف okay، وين طبوت نفسي انا؟ وين طبوت نفسي؟ okay، جيب واحدة هنا، جيب واحدة هنا. okay، اول شيء نفلش باب البيت مثل ما فلش باب بيتنا نفلش باب بيته. هاي اول وحده. شيل ذني، شيل ذني، شيل هذا، كسر ذني، كسر ذني. okay طبعا هاي okay، وخر هاي، خلينا نخرب هيجي، نحط ذني هيجي، dirt هيجي. اريد اخرب المنطقة، اريد اخليها تكون تلعب النفس، يعني نخرب المنطقة بالكامل. يا اخي هسه سيف تقول لي ليش سيف يجي تسوي، ليش سيف مسوي هيك؟ انا رجال مو يم شو اسمه، مو يم ماينكرافت، اجا هو سوى مقلب قايل لك انا تجيني. فاليوم راح نطلع حبيبي. فهسه نحرقه بالجداحه؟ لا لا، مو الجداحه، هسه مو الجداحه هي. okay هسه خربنا ذني، خلينا نطب جوا، نكسر هاي ونحط له مي هنا، ونحط له البيت مالته راح يصير مصيف طبيعي، يعني سياحي، مكان سياحي. okay هذا ال respawn مالته هنا، افلشه؟ لا لا، حط له لافا؟ لا لا، ما اللافا. ها خلينا نحط له هنا obsidian، انا جايب ايش كم obsidian. وين نحط ال obsidian؟ خل احطهم بالباب، اسد بيهن الباب، اسد بيهن الباب مالته هيك obsidian. زين انا نطلع، خل افلش البيت زين من جوا، عاد بعدين. okay وخر ذني، وخر ذني. اشوف شنو عنده والله، اكو عنده صناديق، لان هو فلش صندوقين من عندي، فانا لازم هم افلش صناديق من عنده. اتذكر اكو مكان سر هي، تقولون نخرب هي، ما انفتح. يلا فلش هنيك عاد، فلش فلش ماك شغل. yep عنده من ذني ال blaze rod، فلشن لو لا؟ يلا فلش هاي. لا اصلا هنا ماكو فد شي. okay خلينا نحط له obsidian من هنا، خلينا نحط له obsidian، نخرب شو اسمه الداخلي. okay شباب هسه خربنا تقريبا اغلب داخل البيت. قايل لك احمد تجي، يعني قايل لك تجيني. okay هسه خلي اصعد، هو البيت اصلا مفلش واني عدلت اياه بعد. okay هسه خلينا نصعد يا شباب، خلينا نصعد، خلينا نصعد من هنا، خلينا نصعد. اليوم ماكو بيت احمد، انتهت بعد، ما عندك بيت هنا. okay فلش فلش. حط ذني عشان صندوق بيشي ما بيشي. okay يا شباب حاليا كملنا هاي من هاي المنطقة. والله صادين لين خلينا ننام، يعني هم جاي افلش بيته وهم انام بالسرير مالته. okay هسه خليه، yep نخليه ذني، خلي ننام ونقعد. قعدنا حاليا. شو تقولون هذا كافي؟ شو تقولون يا شباب؟ بس هو يا اخي هذا مو كافيه، لان هو فلش باب البيت مالتي، يعني تتوقعوا يعني اللي سواه هو. okay طبعا هسه راح تخلي له من ذني. راح تحط هذا السمايل الشرير. okay نحط له واحد هنا، مثل ما كتب لنا lol وهيك جاي هو يسويها عمدة علينا، احنا هم نفس الحالة، العين بالعين والسن بالسن. اكتب lol، خلينا نحط له بعد من هذا ال smile. Okay yep هسه تقريبا ماكو بعد شيء هنا. هاي ايضا مهمة تفلشينا، يعني همتين قبلي. okay هسه خلينا نصعد لفوق، خلينا نصعد لفوق. هسه تحط له stairs هنا وتحط له هذا ال smile. Yep هذا السمايل، هذا اول ما يجي من هنا. Okay هسه شو تسوي؟ نسوي له شلال ببيته، ايش تقولون؟ اوه لقيت جاكي مالته، يمكن هذا حصانه اسمه جاكي. Yep حصانه جاكي، خلينا نقتل حصانه يا شباب. لا لا مو هالدرجة، مو هالدرجة نقتل حصانه، ما يصير. خلينا نصعد من هنا. Yep خلي نصعد من هنا. خلينا نفكر بعد شنو نخرب بالبيت، اكو بعد شيء تخرب بالمنطقة؟ ما ادري. اوه، لاما لاما لاما. والله ما ادري بعد، ما ادري يا اخي، احس انه هذا قليل لان هو فلش الباب البيت مالتي، يعني ما يصير. بوبي، ها بيت بوبي هذا مالته، ما ادري وين اصلا، ميت، ما ادري ايش بيه. بالله ثواني، خل نصعد ذني، خل نصعد. ذني اول شي خل نحط مي هنا. Yep، نحط مي هنا. بعد خل نحط dirt هنا. خل نحط dirt هنا. Okay، هسه سيف، لا تقولوا لي سيف ليش هيك مسوي ببيت العالم، انا مو يم شو اسمه، فهو اجى وهو يعني سواها وانا ما مسوي له شيء. فهو اعلن الحرب وانا اليوم اعلنت الحرب بالكامل، بعد ماكو هدنة بال server. ف yep يا شباب، حاليا تقريبا خربنا بيته. بعد شكو والله نحرقه فرد مره. اللافا ما استخدمت هنا، انا استخدم اللافا بعد، وين استخدم اللافا؟ وين استخدم اللافا؟ والله ما ادري، والله ما ادري. Okay، خل احط اللافا ببسط البيت يا شباب على مود يعرف. او ثواني، لا لا، خل نحطه هنا، عندي فكرة. Okay يا شباب، فحاليا كملنا مثل ما تشوفون. سويت طبعا، ما سويت فد شيء كبير، فد اشياء بسيطة، لكن يعني مقارنة باللي سواه هو وفلش باب البيت مالتي.